السلام عليكم اخوتي، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى لكم اخوتي الصحة والسلامة وطول العمر. خوتي واخواتاتي، كما كتشوفوا، البارح كنت معروضة عند عمي وهذا النهار معروضة عند اختي ان شاء الله. دائما هنا الحباب والعائله، من نجيو ما يطلقوناش مساكن، حتى واحد ما لا يطلق لنا. عمك يقول لك اجي، اختك تقول لك اجي. عندنا العائلة صلى على النبي بزاف. ودابا معروضة عند اختي، غنتغدى معاها ان شاء الله في الدار. ودابا خوتي تابعوني، ذبحت الفرج مسكينه وقالت لي ها هو اختي صغبه. ودابا تابعونا اخوتي حتى اخر فيديو. كما كتشوفوا اخوتي، الدويره اختي هي هذه. لا تبارك الله يا ربي، ما كاينش الضرب، ما عندهمش الحمضه ولا التشينه في الدار. الجبل معروفة بالغرس ومعروفة بالتشين ومعروفة بالحامض ومعروفة بكلشي تبارك الله. ها وحده ها وحده تبارك الله، كل تشينه ها هي فينا هي. والديار كلشي مغرس حداه الغرس، راه الحامض، راه هذا ما الجيران تاع اختي، راه الديار ديالهم كلشي مغروس. ها اللي حداه الزيتون، ها اللي حداه الحامض، ها اللي حداه التوت. الحمد لله، ها انتم كتشوفوا اي دار حداها الجريده ديالي. ودابا خوتي تابعوني، دابا غنديروا الغدا ان شاء الله. يلا معايا نديروا الغدا. ها هو الفروج اخوتي، كنت بقيت نريش فيه، ها هو فين هو. دابا عاد ونديره في الغدا ان شاء الله. اختي مسكينه فيمان جي لا تذبح لي الفرارج، لا نقول لها اختي باش ما كان، نقول لي والو ما كاين شي احسن من هالنهار. نقول حتى جوج بلديين مزيانين مخير انا يجيو بنان المرقه ديالنا ما تجي بنينه. ودابا خوتي تابعوني حتى نريشو نساليه، وديك الساعات نرجع معاكم ان شاء الله. ها هو خوتي، انا ريشتو وزلفتو على البوطه هكايا من ديك الزغيبه، ديك الصغيرة يكونوا. ودابا غنقصو. حنا الدجاج البلدي اخوتي نغروه هنايا في البلاد، حيتاش لاقيو اللفت ولاقيو خزو في الدمانه والبطاطا وداك الشيء، نغروه ولا ياكل عاد داك الشيء صحي. ها هي الزرع، الزرع بوحدو عنده في حنا جراوه فين هو هذه على الزرع، ما نلقاوش في عندنا منغار نقي، عندنا منغار الدجاج داكلو انتينا هذاك ماشي معفون ماشي وي تما ماشي في الزبابه ولا شي حاجة. لا غير عيطب فريرج ماشي شارف، باقي صغير. التصوير اخوتي كل واحد ولا الهاك ديالو، كاين اللي بغى يبان وكاين ما بغاش يبان، وكل واحد يمشي على الراحة ديالو. انا ولادي ما بغاوش يبانوا معي، عندهم المشكل مع الكاميرا. عندهم المشكل مع الكاميرا. الله اكبر، كبيرة واسعة وكثيره، والحمد لله كثيرة. الروبيلي ها هو فين هو اختي، عندها خوتي المام داخلين الكوزينة، وعندها هذا على برا اللي بغى يغسل شي حاجة هنايا. نغسل البقوله ونغسل الزيتون ونغسلو كل شيء، وعندها في الطواليطه ديالها الحمد لله، وعندها في الكوزينة. دابا خوتي ما باقيش الفراق بين المدينة والبديه، كلشي الحمد لله، كلشي تطور، كلشي زيان، كلشي معوض، بحال المدينة بحال البديه. داري من الناس لا يعانيوا في الماء، ما كاين لا مال ولا، والحمد لله اليوم إنهم موجودين. اختي حش بك. ديما موجودين فين ما مشيت. نخصلو الخصلة الاولى ونقطعوا واحد الحامضه من هنايا، نغسلو بها الدجاج الفراج ديالنا. هاهي كلشي اخوتي طبيعي، الدجاج طبيعي، الحامض طبيعي، كلشي بلدي كلشي بلدي. الطريفات نلقيهم هنايا باش يعطونا البنه ديال الحامض المليحه. ها هي كاينه هي. ونبقاو نعرفوا الطريفات هيدايا الجلدة ديالهم كلشي كيفاش يوليو وايضين. الحامض اخوتي بلدي ماشي هو الرومي، الرومي البلدي غزال الريحة ديالو وطبيعي وفيه الريحة غزاله. دابا غنبداو ندورو البصيله ديالنا على ما يترقد لنا الدجاج بالحامض والملحه. القصيبر اخوتي تا هو جبناه من الدمنه ديالنا، ها هو فين الغرصه ديالنا. القصيبر بلدي، الله على ريحه الله استيتو فيه الريحة بزاف غزاله. حنا غنقصوا له هذا الشيء ونديروا العطيريه ديالنا. وتابعونا اخوتي، والله يتابعكم في الخير والجنة ان شاء الله. وكنبغيكم اخوتي بزاف وكنحماق عليكم، والله يجازيكم بخير دا يتابعني كامل. ونتمنى اللي دخل القناة ديالي جديد الله يكثر خيره، واللي باقي ما دخل الله نطلب الله تعالى يدخل حتى هو ويعاونني بالاشتراك في القناة. والهلا يخطيكم عليا كلكم اخوتي، الهلا يخطيكم. وانا اخوتي دابا مع اختي الكبيرة هذه اللي منتغدى معاها، معروضة مع اختي الكبيرة، وكاين معنا اختي الصغيرة عاوتاني. كما قلت لكم في ديك الفيديو حنا عاد ثلاثة ديال الخوت، ثلاثة البنات، ودابا حنا نجمعنا الحمد لله ونشوفوا بعياتنا. كنا توحشنا بعياتنا. ونطلب الله تعالى وتبارك يخلينا ديما مجموعين وديما محبوبين عند بعياتنا. هو خوتي ردينا هنا يشعل بالحامض، ها هو فين هو وغسلناه مزيان. ودابا غنديروه في الشبيكه، ها هو فين هو غسلناه حتى حيدت منه ديك كلشي ديك غسلناه مزيان. ها الماء فينهم ولاو لا يشعلوا. نديرو قويقه مطيشه حتى هي خطرنا المرقه. وقيله كوكوط صغير هو الفرج تبارك الله يا ربي. دابا غنديرو العطريه، هذا سكينجبير، هذا اليبصار، هذا الخرقوم البلدي، هذا ملون ديك الخرقوم ديال الغبرة. كاين دابا غيقيه وكاين ما ليقيهش. حنا خوتي اللي عجبنا هذا اللي لونا الكواز، واخا يقولوا ماشي صحي اللي لونا الكواز، ما نبغوش ديك الكواز ابيض. وهذه خوتي مليحة. القويميله ديالنا خوتي هي هذه، غنديروا لها الزيت، نزيدوها الزيت. ايوا راه زيت، غنديروا لها الزيت ديال العود، الزيت البلدية. دابا دايرة تشحر، نديروا لها شوية ديال الماء ونمرقوا. الفريج باقي عاد غير دغيا عيطيب. هاك اختي دير على البوطه. ودابا غنغسلو هذا الشيء. الحمد لله خوتي، حنا اللي عجبنا بلادنا، طيب في القار ديالك وكل شيء موجود والضوء وماذا هذاك لك شيء، واخا طيب في القار ديالك مع وبعيدة من الناس، هاتي مع الناس وانتينا بعيدة من الناس، تجي مخايره. حنا على هيدا عجبنا الجبل، عجبنا الجو ديال الجبل. كما كتشوفوا خوتي، دابا تابعونا تيطيب لنا الغدا ان شاء الله ونمشيو نسقوا عند اختي الدلو، وعجنا الخبز غنحميو في الفران، وتابعونا خوتي. يلا تشحر، نشحروها مزيان ونمرقوها، هي باينة هي. وما نقول لكمش يا خوتي الريحة اللي طالعه مني البابيه. يا خوتي لا شمتونا في هذا الدجاج البلدي، لا شمتونا بزاف. حنا نطيبوا على الدجاج الرومي والبلدي، زعما راه فيه البنه وفيه الريحة، يا والله. دابا غنمرقوا الكويكيته ديالنا، ما نقولوش بزاف المرقه، عما يكفيها. قبيلة خوتي الجميلة الصغيرة جاتني صغيرة، اللحم خاربي تبارك الله، وخوتي هاي الكوكوت هذه كبير، الاخرى جاتني صغيرة. ما يطيب اخوتي عن من يتصفر واحد شوية ولا شي حاجة ديال الخضرة، ونتلاقاو معكم ان شاء الله. ودابا يلا نشوف المرخص في الفران، يلا معايا الفران. الجبنة ديالنا خوتي خمرت، ودابا غنخرجوها للفران. بسم الله. احنا رجعنا لكم اخوتي، احنا كنطرحوا الخبز، خرجنا طرف ومصحنا. الدقيق ها هو فين هو، كنديروه مع الطحين ها هو، باش كندردروا على الخبز باش ما طرح تلصقناش في المطرح. يا خوتي لاقي البلعه للخبز تبارك الله، الفران عامر ها هو فين هو، واخرى هي مجبوده طيبناها. نغطوا على هذه باش ما يبردناش الفران، واخا هي خرجناها ها غزاله بحال التفاح، ها طيبة. ها الخبز اخوتي ها بحال الشحمه ها. ها هي طيبة كما من التحت كما من الفوق ها. ومن يساليو اخوتي نجبدوا الخبز ديالنا كاملة من الفران، ديك الساعة تعاود نرجعوا معكم ان شاء الله. باقي لنا جوج خبيزات اخوتي، حنا دابا ما خرجوا كلشي ان شاء الله، كلشي طاب كلشي خرج. كلشي طيب كلشي خرج. ها الفران ديالنا خوتي شحال خرج من خبزه، 16 خبزه تبارك الله، ها هما فينهم 16 خبزه والمدوره هي فينا خلينا منه. ودابا خوتي من نفتح وحده معكم، هذه باردة شوية، ها هي فينا هي. ها الخبز ديالنا خوتي كيف تجي البلاد، تجي بحال الشهاد، ها هي الشكل الخبز اخوتي اشتعاد اكلو اشتعاد، عاد تشوف عاد فيها، عاد تشوف فيها خوتي يشبع الخبز ديال فران التراب. تبارك الله يا ربي، خرجنا 16 خبزه كما نقول لكم، وبالعافيه وطبيعي وبحشكل وبكل شيء. هي هذه الخبز ديالنا خوتي. ودابا خوتي غنمشي نسقي مدلو رمايين او حلقة القرعة ديال الشرب في الدار، عندنا مدخلين ولكن ما نزعموش نشربوا هذاك عام يطلعوا بالبومبا ما نشربوهمش، انا ما نطلعوهم بالدل. تابعوني اخوتي ونشوف. نعمرها العائلة اختي، ودابا نعمر الثاني. الكرم د الماء. هاجي اختي شوفي هذا. الماء خوتي هاد الدلو كندلو بيدي انا. هذا الشريب في الشتوى تبارك الله لا يكونوا سخونين، وفي الصيف لا يكونوا باردين. الشتا عاد تشربوا. عندها الجريضه ديالها زرعت الفول، عندها كبيبرين تبارك الله، ها هما فينهم على يدير النوار. ودابا خوتي يلا تابعوني. هذا جا البرد ديال الشرب هنايا، وعندها الثانيات اخرين بالبومبا ثم. عندها وحده راه فاين الفوق الفوق فوق هاد الفول، واخرى عندها في القوع عاود هنايا. تسقي بها الغريس ديالها وسقي بها الغريصات عاوتاني، ما يكون وقت مطيشه وقت الفلفله وقت الغرصه، وسقي بها الغرس عاوتاني الخوخ التفيفه عندها هنايا والرمان وكل شيء. وهذا خايله لا شرا منه. الماء كيشعلوها وما كما كتشوفوا الماء لا يشعلوا سخيخنين دافيين، لا يكونوا دافيين في الزيتون. دابا كافيه الزيتون تبارك الله سقطوه اليوم، ماشي باقي وقت الزيتون سقطوه. هذا الزيتون خوتي. احنا رجعنا لكم، انا رجعت لكم اخوتي. ودابا من نمشي في حالي قيله مع اختي، تغديت مع اختي وقيله مع اختي، وشركت النهار ديالي من الصباح معاكم. ودابا العشية 5 د العشية. ودابا خوتي نطلب الله تعالى وتبارك يعجبكم الفيديو ديالي وديروا لي abonner، ونتمنى تتموا الفيديو كامل. ودابا خوتي السلام عليكم، وبقاو على خير، وديما في القلب، وديما كنبغيكم. السلام عليكم. دابا من نطلع لعند الوالد ديالي ندوار، تا اختي طالعه معانا، ونطلعوا نقصروا مع بابا ويما. ودابا بالسلامة عليكم اخوتي، وبقاو على خير، وديما كنبغيكم وكنحماق عليكم، وديما في القلب.